السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. خوتي بغيت نشارك معكم السفه فيها المكونات بساط. عندنا نص كيلو ديال السفه، عندنا الزيت، الحليب، سكر glacé، الزبيب، كاوكاو، الزبدة، القرفه، شوية الملحة. هاد الاناء ديال اللي غنفورو فيه. هيا خوتي السفه ديالنا غنديرو عليها الزيت، جهد شي نص كاس ديال الزيت، تتلبس مزيان بالزيت. فبقاو معايا. انا خوتي درتها في الكسكاس باش غادي تفور شي ربع ساعة، فبقاو معايا. هانتوما خوتي بعد ما فارت لينا السفه ديالنا مزيان، درنا لها شوية الزبدة، غنديرو شوية الملح، وهذاك الماء اللي كان تيفور فيه غادي نخويو عليها، فبقاو معايا. هانتوما خوتي بعد ما خويت عليها الماء اللي كان غليان اللي كان في البرمة، درتها في هاد الباسينه وحركت حركت حركت بهاد المغرف ها هي، ومن بعد درتها في الكسكاس تصفى. هانتوما خوتي راه ما تيطرى لا والو، هانت هي والزبيب. هانتوما خوتي بعد ما خوينا عليها الماء طايب وبدينا تنحركو نحركو نحركو دغيا قلبناها في الكسكاس، خليناها بردت شوية. انا زدت ليها واحد نص كاس ديال الماء بارد ودرتها تفور، ودابا صافي ها هو خوتي ما تيطرى لا والو، دغيا تتفور. دابا غنزيد ليها، هانتوما خوتي دابا غنزيد ليها الحليب، ندير لها الحليب وندير لها السكر glacé على حسب الذوق، وهاد ال sachet اللي بغى يديرها يديرها، ما بغاش بلاش. ونزيدو شوية الزبدة خوتي، فبقاو معايا. هيا خوتي السفه ديالنا بعد ما طابت درت لها الحليب وشوية ديال السكر وهذيك ال sachet ديال النسمه ديال البرتقال. صافي اخوتي راه منين تديروا تدخلوا على الماء طيب ما تخليوهاش في الماء طيب بزاف، بقاو تحركوا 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 دغيا تقلبوها في الكسكاس. ها هو خوتي الطبق النهائي ديالو، ها هو يا درنا ليه شوية القرفه، شوية ديال الكاوكاو، زيناه بشوية كاوكاو، شوية ديال القرفه. ها هو خوتي بالصحة، راه تيجي بنين وتيجي لذيذ. متتبعينا الاعزاء، نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم ديال السفه اللي حاولنا نعطيكم طريقه مبسطة في الاعداد ديالها. فما تبخلوش علينا اعزائنا بال partage والضغط على زر الجرس لياتيكم كل جديد. وهكذا يكون الفيديو ديال اليوم سهلة، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.